هنتكلم بقى على فضيحة، ولو اني يعني عندي اعتراض على حاجات كتير قوي تخصه هو كبني ادم، بس ما حدش هيختلف عنه ككورة. صلاح ما دخلش احسن 30 لاعب في العالم. ازاي؟ ده ما خدش احسن يعني ما دخلش في ترتيب احسن لعيب في افريقيا. انا ما اعرفش هم اه قافشين عليه ليه. يعني ايه صلاح ما يخشش ضمن احسن 30 لاعب في العالم؟ ما ايه اعرفش. مين في لعيبه انا محطوطه قبله تهلك من الضحك. كارثه كارثه. تهلك من يا والله جماعه، كارثه. روبن دياش محطوط قبل صلاح. يا عم ايه ايه اقول لك ايه صليبه محطوط قبل صلاح. يا عم شو انا يا عم ارسنالي يا عم. ماشي صليبه ماشي محطوط قبل ماشي. صلاح يا ايه عم. الناس دي؟ مين دول؟ فين؟ ايه معرفش صلاح ده؟ بجد والله يعني كارثه. هو يعني الراجل بنتكلم عن ان هو داخل في سكة ان احنا بنتكلم عن واحد من احسن الوينجات في تاريخ البريمير ليج. تاريخ الكوره. خلاص. والله بجد يعني مش عايز اوسع قوي، مش بوسع بجد خلاص. والله. مع ارقامه وادائه واستمراريته بتقول كده. بس انا هو هكدب. واحد لا نقاش بقول لك فيه. على حاجه. انا مش بيك فان ولا يعني. انا بيج فان خالص خالص. تمام. بس انا بقول الحقيقه. اي ارقامه بتتكلم، ارقامه وادائه وحضوره في الملعب، وعظمته. وماتشات التقيله اللي بالظبط. ليفربول بيلعبها صلاح ما بيختفيش. بالظبط. عكس نجوم كتير قوي شفناهم ماتشات الكبيره تلاقيه مش موجود. هالاند مش موجود في الماتشات الكبيره، دي يعني حقيقة. لو هو معمول عليه لقطه. امبابي ما كانش موجود في ماتشات كبيره كتيره قوي دي عامه. حقيقه برضه. فلا صلاح، لا صلاح ما يعني لحد طول ما هو موجود هو هيفضل احسن يعني. احسن لعيب موجود في البريمير ليج هو صلاح للاسف. يعني انا بقول كده. انا كان نفسي اقول ساكا مثلا، بس لا هو صلاح. اداؤه وكل حاجه بيعملها وبتقول كده. طيب. ففكره ان هو دي كارثه ان هو ما يبقاش نقدر نقول ان صلاح ما بيخشش الحاجات دي عشان معوش وكيل اعمال تقيل، والبي ار بتاعه مش تقيل، وما ما بيتعملوش بروباجندا زي ما بيقولوا اللعيبه التانية. انا مش عارف. يعني مثلا واحد زي صلاح ده المفروض يكون ليه يعني واحد زي بيلينجهام اللي لسه مكمل 20 سنه، اديداس تاخده وتعمل له برودكشن لاين باسمه زي كده بتاع مايكل جوردن مع نايك. وصلاح اللي بقاله اكتر من 10 سنين مع اديداس ما يفكرش يعملوا له اي حاجه، حاجتين بقى وهو اهم واحد في البريمير ما- ليج قبل ما هالاند يروح يعني خلينا ويكسر الدنيا. نتكلم بالمنطق. انا دلوقتي عندي بلينجهام انجليزي 20 سنه بيلعب في اعظم نادي في التاريخ بتاع الكوره. ده لاين برودكشن يقعد 15 سنه مستريح. دي حقيقة. تمام. الناحيه التانية صلاح بالنسبه لهم لعيب عربي. مهما عمل من انجازات هيفضل لعيب عربي. هيفضلوا فاكرين الحته دي قوي. ايوه. هيفضل فاكر ان انا طول ما بس هيطلع على لي فكرة- لعيب يعني في ناس بتنافس يعني يعني بتقارن بالمر مع صلاح. يعني الهبل ده لا يعني. بس على فكره الجماهير انا بقارن ليفربول، ساكا مع صلاح عادي براحتي. جماهير جماهير تمام؟ ليفربول نفسها لا محطه صلاح في حته تانية خالص. ده جماهير ليفربول بس. ده هم حاطينهم في حته كيني داجليش وروبي فاولر، يعني هم حاطينه في هو حته مش هو مش حاطينهم مزاجهم. يعني يعني هو هم محطوط ستيفن هناك. جيرارد، يعني بيقولوا صلاح وستيفن جيرارد وكيني داجليش في جمله واحده. ده بالنسبه يعني دي الناس مش حقيقة عارفه، هم ده بالنسبة بالنسبه لهم اكننا كده بنحط ميسي وكريستيانو في جمله واحده. هو بالنسبه لهم ان صلاح طلع لبوزيشن، هو خلاص بقى هو هو خلي بالك هو صلاح بقى فرق بينه في وبين قد ايه البونبوناية. يعني من هداف التاريخيين للنادي يعني هو صلاح دلوقتي في التوب 10 الهدافين التاريخيين للبريمير ليج يا جماعه. خلينا بس ما ده مش ناخدش رقم- ده رقم. بلاش نورماليز الموضوع. صلاح طبعا. ناقص له 10 تجوان ويجيب هنري. يعني الناس اللي ما تعرفش هنري ده كان منيم. عارف امبابه من المغرب؟ لا أيوة. ده منيم الدنيا كلها من أيوة. المغرب. وشويه هيجيب اجويرو. فلا هو صلاح اللي هو عامله ده. احنا للاسف برضو احنا شعب نمرود قوي في طبعنا. لو أوي. ايه يا معلم احنا ما تجيب ما تبقى الهداف التاريخي مش للبريمير ليج. مقدرين الارقام اللي هو بيعملها. احنا مش فاهمين خالص. احنا ناس روحنا من حته ان احنا كنا متصيطين ان ميدو بيلعب في توتنهام لان صلاح كان من احسن 3 بالون دور في 2019 ولا 2020. انت فاهم الليفل هو أيوة. ادانا فين؟ لا وخلي بالك الليفل ده كمان بقى يا عيني هيروح على مرموش. دي كارثه تانية. ده الله يكون في عونه والله العظيم. الله يكون في عونه. طب ما تقول لي كده. انا هاجي لك بس في الحتتين دول. أوكي. بس هو لا احنا عشان العاطفه وفرحانين قوي اللي هو لا هات احسن. لا خليك احسن لعيب في تاريخ البريمير بس ليج. اي جمهور كرة في الدنيا، معظم جماهير الكرة في الدنيا بتبقى متطلبة بشكل كبير قوي. ما هو ده العادي. انا بقول لك هي دي الفكره. بس احنا لو يعني مش هينفع نورماليز اللي هو عامله. لا طبعا. لا اللي هو مستحيل عامله ده نورماليze. خارق للطبيعه. اكيد. هو بقى بينافس ليفل احنا عمرنا ما كنا نحلم بيه. فهو يعني هو عند جمهور ليفربول هو اهم لعيب من اهم اللعيبه في تاريخ النادي عشان برضو نجيبها. بس انا شايف ان هو عنده ان هو يبقى اهم لعيب في تاريخ النادي. صلاح جاب لهم دوري بعد 30 سنه ما كانوش بيشموا دوري. حصل. جاب لهم تشامبيونز ليج بعد 25 سنه ما كانوش بيشموا ولا 15 سنه ما كانوش بيشموا تشامبيونز ليج. 2005 كان اخر حاجه جابوا لهم في 2009. فلا هو صلاح رجع لهم امجاد هم ما كانوش يحلموا بيها. طب قول لي كده، بما ان عقد صلاح هيخلص اخر السيزون، بما ان في كلام كتير قوي انه رايح السعوديه، اصل باريس عايزاه، اصل
اكيد اي واحد عاقل في الدنيا هيقول ان صلاح ده لازم يكمل في ليفربول، صح؟ بس هو خلينا نحط صلاح افتراضيه. ايه؟ صلاح نفسه. صلاح نفسه. اقول لك على حاجه والله بجد يعني، من اغبى القرارات اللي هو ممكن يعملها ان هو في السنتين الباقيين دول يمشي. طب هنحط افتراضيه ان هو قرر يعمل القرار اللي انت بتقول عليه ان هو قرار يعني منتهى الغباء، هو مش يروح يمشي. فين؟ هو خلي بالك، خلينا قبل ما اقول لك يمشي، هو صلاح ما بيطلعش يتكلم كتير. لما يطلع رمى تويته قبل كده، فاكر قبل ماتش مانشستر وقوم الاداره على الجمهور ساعه التجديد. ايوه كان ساعتها صلاح جايب هاتريك في مانشستر يونايتد في آه. الديربي، اهم ماتش في تاريخ السنة اللي ليفربول. فاتت. ايوه بالظبط. وقام طلع رماها للجمهور. بعد كده جددوا الكونتراكت ده السنه قبل اللي فاتت. جددوا أيوة، لما الكونتراكت كسبوا 6 أو 3 7. سنين. ايوه تمام. بعد كده هو اخر ماتش لعبه لحد ما بنصور كان ماتش برايتون، ماتش خلص 2-1. صلاح جاب جون عالمي. سكريمر. بالظبط. رزعه. جون عارف اللي هو لعيب. ممكن نقول انه بقى جون تريد مارك صلاح. بالظبط. زي ما كان تريد مارك روبن كده زمان. بالظبط كده. فهو صلاح اختار الوقت. الفريق كان بيلعب فيه ماتش وحش وكنا خسرانين على الانفيلد 1-0 ورجعنا، وكان هو اللي حط اللقطه. وقام راح قال لك اهم حاجه ان احنا نكسب ال3 بونت، والطبيعي ان احنا نشوف ليفربول على مقدمه الدوري، ولكني لن انسى ابدا شعوري والتسجيل في انفيلد. ارمي قنبله للجمهور وهو يتصرف سخنهم مع على الاداره. الاداره. بس هو ذكي جدا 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 دي في حقيقة. توقيتات تصريحاته. دي حقيقة. ودي فعلا حاجه انا بحبه جدا فيها. طيب هو هنتكلم بالمنطق، صلاح هيروح فين؟ برشلونه مقفوله. غير لامين يامال هو معهمش فلوس. دي تمام حاجه. ريال مدريد انسى البريمير ليج كله مقفوله. البريمير ليج هو مش هيضيع هو مش الليجاسي هيضيع اللي الليجاسي عملها مع بتاعته. ده كده ليفربول. هو بالنسبه له تعالى بس فريقين. نمشي كده من المنطق. هل ارسنال هتسيب ساكا عشان صلاح؟ لا. عنده 23 سنه. هل هيجي ياخد نجوميه بالمر في تشيلسي وانا ببني لعيب عليه مشروع؟ انسى فاهم؟ قصه البريمير ليج السيتي نفس الكلام. هل هيروح اليونايتد؟ لا مستحيل. طيب لو راح باريس سان جيرمان، هو لو هينفع يروح مكانين بالنسبه لي، باريس سان جيرمان واليوفي لو هيكمل في اوروبا. طيب هيعمل ايه في باريس؟ هياخد هداف الدوري الفرنسي سنتين. يا فرحتي يا فرحتي. انت ما هو بص، انا برضو عايز صلاح لو قعد سنتين في ليفربول وقرر ان هو يخفض عقله، وده المنطقي اللي هو المفروض يعمله، هي دي المشكله. هو مش عايز اي لعيب كبير ما بقاش عايز يخفض عقده في اخر سنتين. بس اي لعيب كبير طول ما هو في البيك، خلينا نتكلم، صلاح هيفضل في البيك كده شويه، بس هو مش هيعمل كده، هو هيعمل كده. هي دي. وده بحكم السن مش بحكم ان هو وحش. هو دلوقتي في الخط المستقيم بتاع ان هو وصل بالزبط. لحته معينه وبيحاول يحافظ عليها، بس هو مش هيطلع اكتر من كده. هل هو حابب يتمرمط مرمطه كريستيانو؟ مع احترامي بقى، ما هو كريستيانو انا بالنسبه لي هو من اعظم اللعيبه في التاريخ يا جماعه، بس هل انت مبسوط باللي انت شايفه كريستيانو فيه ده؟ هل انت مبسوط انت شايف الناس بجد اشباه ناس بتتكلم على كريستيانو؟ لو انت ما بتعرفش تعمل، انت مش عارف تبرفورم في النصر يا جماعه، بنتكلم على كريستيانو رونالدو. بلاش هبل يا جماعه، والله بلاش هبل. الشديد الناس بتنسى. فدي المشكله. انت عايز تعيش التجربه دي، عيش. انت طول ما انت في ليفربول انت هتفضل ملك متوج حرفيا. انت خلاص لازم تبقى انت ذكي. مع احترامي يعني، لازم بس تكون اللي هو لا قلل سنه مش مشكله. بدل ما انت عايز 3 سنين خليهم سنتين، خليهم سنه. انت من مصلحتك انك تبقى كده. لما هتفنش رابع اكتر لعيب جايب اجوان في تاريخ البريمير ليج، احسن ما هتمشي وانت تامن. فاهم؟ أكيد. كلها ارقام ليك وكلها حاجات انت بتعملها ليجاسي. الناس لحد دلوقتي فاكره هنري. ايوه فاكره مظبوط عليه قوي. فاكره روني، فاكره رونالدو في البريمير ليج. انت لازم تعيش الحته دي كلها. الناس بتفتكر اخر محطه انت كنت فيها. عايز تفنش فين يا صلاح؟ مظبوط. انا ده اللي انا شايفه.